كيبورد عربي انجليزي. خد كيبورد عربي انجليزي. طب عاوز سماعات سبيكر. خد سماعات نقية وقوية. يسا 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 انت حلو انت قول لي ايش لوني، انت ليش ما تجي على تليفوني؟ انت حلو انت قول لي ايش لوني، انت ليش ما تجي على تليفوني؟ انا زماني ما يسمع صوتك، زماني ما يسمع، زماني ما يسمع صوتك، زماني ما يسمع. يلا سوي ترن ترن علشان قلبي يهنيها، يلا سوي ترن ترن علشان قلبي يهنيها. هل ترون زر الاشتراك؟ إن لونه أحمر، إذا ضغطته وجعلته أبيض سوف تأخذ هدية حلاوة مساس. جامبل، علينا البحث عن عمل. يمكنك الطبخ؟ لا. القيادة؟ لا. تتحدث اللغة الصينية؟ منشان جو بنج بونج كينج كون يغونج كونج ماشي تاشي جو بنج بونج كينج كون يغونج كونج ماشي تاشي ماما واوا يلا. Oh, I love this record. من وين؟ من مدينة الحلوين. أرجوك لا تفجرني، كمل جيت تعبني، خلك درب فيك إحساس، هذا الطفل وردة ناس. أنا فروها حلوة، أخوي عبود بلوة، هذا اللي يفقني، عيدي أنا قطوة، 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 تجدة تجدة قطوة. Music make you lose control. Music make you lose control. مثل الصغار نطلق حمزة الخطير، عامل لي حاله جرانديزر، يركض يقفز يضرب ويطير ويطلق من عيونه الليزر. صار له من نص ساعة مو اكل، ما حدا من شره سلمان، اكل الاخضر واليابس والحمد لله ما نو. Todos quieren tum, tum, tum. Voy a darles tum, tum, tum. Con el palo tum, tum, tum. Y bien fuerte tum, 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 tum. Sahur. ما حد يشترك بقناتي، ليش يا شبابي؟ ترى اني احبكم واعزكم واحترم.
الحين البرتقال سموه برتقال لأنه لونه برتقالي، ولا اللون البرتقالي سموه برتقالي لأنه يشبه البرتقال؟ شو خططنا لها. تكلمنا مع أستاذ الرياضيات. في ناس أول شيء بيجي في راسهم لما أقول أستاذ الرياضيات هو أستاذ لابس نظارات ويتكلم بلغة الأرقام والناس كلها تكره الحصة ما أدري إيش. أستاذ الرياضيات حقنا ما كان من النوع ذا. أستاذ الرياضيات حقنا كان ولد حارة وصار مدرس رياضيات بالغلط. كيف؟ لا تسألني. وما كان كبير في العمر، كان أستاذ في العشرينات. أحسن مدرس رياضيات ممكن يمر عليك في حياتك. الأستاذ ذا كان يدخل الفصل ويتكلم معانا عن مباريات الاتحاد. شفتوا أسامة المولد كيف كسر اللاعب ذاك؟ والله شفناه يا أستاذ. أقول لك قرب يرحلوا للآخرة. والحصة كلها عن الاتحاد. الأرقام الوحيدة اللي كنا نحسبها هي سرعة أسامة المولد في الانبراش والتزحلق. يعرف يفكر زي البشر العاديين. الناس العاديين يعرفوا الاتجاهات، يمين يسار قدام ورا. أسامة ذا الجي بي اس عنده مضروب، ما كان عنده جي بي اس أصلا، ما يعرف إلا قدام. لو قلت له نسرق بنك قدام، نمشي نحتل أمريكا قدام، نمشي نموت قدام، ما يفكر زين. هم مدلعين بزيادة. أسوأ عقاب عندهم اسمه Go to your room Johnny you're grounded. أقوى عقاب يرسلوا له غرفته، بس هنا ما تسمع إلا أدخل الغرفة وقفل الباب وراك. على طول تبدأ تتشهد لا إله إلا الله. فجأة الأستاذ وقفني وسألني ما هو لون الشمس يا ابني؟ أستاذ لون الشمس أنا ما كنت أعرف لونها أصفر ولا برتقالي. في الظهر صفرة، في المغرب برتقالية، الشمس تسوق أمها. هذا اللي كنت أفكر فيه. جيت قلت أستاذ لون الشمس أصفر. الأستاذ قال إجابة صحيحة يا ابني. فرحت فرح. اللحظة ذيك يمكن هي اللي بنت ثقتي في نفسي. صرت واثق من أي شيء أقول، لأنها أونلاين. إذا أبويا قال لي وقف اللعبة أوقف اللعبة وأوقف الوقت كمان. الساعة توقف، لأنه الخيار سهل. توقف اللعبة ولا تنفرش. ما بحتار، أنا أعرف شو أختار.